السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج 20 ريمز. اليوم سنتعرف على حجم المحرك أي سعة المحرك، وأيضا على أنواع المحركات V8 IW و VR. لنبدأ مع سعة المحرك. محركات الوقود تسمى محركات الاحتراق الداخلي، بحيث يحدث انفجار داخل أسطوانات المحرك. هذا الانفجار هو الذي يولد القوة التي تحرك السيارة. كل محرك لديه عدد من الأسطوانات. هذه الأسطوانات لديها حجم محدد هندسيا، وهذه الأسطوانات أسطوانة المحرك تتقاسم نفس الحجم، يعني المحرك ب4 أسطوانات، كل أسطوانة لديها نفس حجم الأسطوانات الأخرى. مجموع حجم جميع أسطوانات المحرك هو سعة المحرك أو حجم المحرك الحقيقي. فمثلا لنأخذ كمثال محرك رينو كي 9 كي الذي يستعمل في سيارات داسيا ورونو ومرسيدس. هذا المحرك حجمه 1.5 لترات ويتوفر ب4 أسطوانات. حجم المحرك الدقيق هو 1461 سنتيمتر مكعب. حجم هذا المحرك أقرب ل 1.5 من إلى 1.4، لذلك يسمى محرك 1.5 لترات. كما قلنا حجم المحرك 1461 سنتيمتر مكعب. إذا قمنا بقسمتها على 4 أي على عدد الأسطوانات، نجد المجموع هو 365.25 سنتيمتر مكعب. هذا هو حجم الأسطوانة الواحدة من هذا المحرك، ومجموعهم جميعا هو 1461 أي محرك 1.5 لترات. نفس الشيء مع محركات الفي 6 الفي 8 جميع المحركات بجميع الأسطوانات. سعة المحرك هي مجموع حجم الأسطوانات أسطوانات المحرك. لنمر الآن إلى أنواع المحركات. لنبدأ مع المحرك الخطي. تجد مثلا سيارة بمحرك i6 أو i4 أو i3، وهذا الحرف i هو اختصار لكلمة inline والتي تعني خطي. المحرك الخطي وهو الذي توجد أسطواناته على شكل خطي، يعني في خط واحد توجد جميع الأسطوانات. هذا المحرك الخطي يتوفر بنوعين. النوع الأول هو المحرك الخطي الذي يوضع بشكل عرضي، وهو الذي يستعمل في السيارات بالدفع الأمامي، لأن السيارات بالدفع الأمامي تدفع بالعجلة الأمامية، لذلك يتم وضع المحرك بشكل عرضي لكي يوصل القوة مباشرة إلى العجلات. أما بالنسبة للدفع الخلفي، فبما أن السيارة تدفع بالعجلات الخلفية فيوضع المحرك بشكل طولي لكي يحول القوة للعجلات الخلفية، وتستعمل أجزاء أخرى لوصل القوة بين المحرك والعجلات الخلفية. يتوفر المحرك الخطي ب3 أسطوانات، 4 أسطوانات، 5 أسطوانات، وأيضا 6 أسطوانات، لكن أكثر من 6 أسطوانات لا يستعمل هذا المحرك. الآن لنمر إلى المحرك الشهير وهو محرك الفي. تجد V8 V10 V12 V6. هذا الحرف V لا يرمز لأي كلمة، يعني ليس اختصار لأي كلمة، وإنما يرمز إلى شكل المحرك، أي أن المحرك على شكل V. هذا المحرك يتوفر ب6 أسطوانات فما فوق، ولا يتوفر بما هو أقل من 6 أسطوانات. ستجد محرك V دائما بالعدد الزوجي، يعني لن تجد محرك V 5 أو 7 أو 9 أو 11. محركات الفي تعتبر أكثر اهتزاز من المحركات الخطية، لذلك لا يمكن صنعها بعدد فردي من الأسطوانات. فهذا يعني أن عدد الأسطوانات في جهة سيكون أكثر من جهة أخرى، وهذا سيزيد من اهتزاز المحرك. لذلك لا يمكن صناعة هذا المحرك إلا بعدد زوجي من الأسطوانات للحفاظ على الثبات. كما قلنا يستعمل محرك الفي ابتداء من 6 أسطوانات، لكن هناك شركات مثل شركة BMW لا تصنع أبدا محرك الفي 6، فجميع محركاتها ب6 أسطوانات هي محركات خطية. أيضا مرسيدس تعمل على محركات ال6 أسطوانات خطية، لكن أغلب الشركات تعمل على محرك ال6 أسطوانات على شكل في. الهدف من صناعة محركات الفي هو توفير
المساحة، لأن المحركات الخطية تكون طويلة، وكلما زاد عدد الأسطوانات تكون المحركات أطول، ما يعني أن مقدمة السيارة يجب أن تكون أطول. الست أسطوانات يتم صنعه بشكل خطي، لكن تخيل معي 10 و 12 أسطوانة سيكون المحرك طويل جدا، لذلك سيكون غير عملي ولا يمكن استعماله. لذلك لجأ المهندسون قديما لصناعة محركات الفي. فمثلا محرك الفي 6 يمكن صناعته بطول محرك الثلاث أسطوانات خطي، فهو مثل محركين بثلاث أسطوانات، عكس محرك 6 أسطوانات خطي فهو سيأخذ ضعف مسافة محرك 3 أسطوانات خطي. النوع الثاني محركات الفي ار. في ترمز لمحرك على شكل في، اما ار فهي اختصار لكلمة ألمانية تعني inline أو خطي، يعني محرك في مع محرك خطي. وهذا المحرك هو من اختراع العملاق فولكس فاجن، ويستعمل في سيارة فولكس فاجن، وهو عبارة عن محرك بهندسة الفي والأسطوانات تقريبا خطية. يتوفر أيضا هذا المحرك بنسخة الفي ار 5، وترمز إليه شركة فولكس فاجن أيضا بفي 5. لذلك إذا سمعت محرك في 5 فهو ليس محرك الفي العادي بخمس أسطوانات، لأنه كما قلنا لا يمكن صناعة محرك الفي بخمس أسطوانات، لكنه محرك الفي ار 5 الخاص بفولكس فاجن هو محرك في 5، وستجد هذا المحرك فقط في سيارات الفولكس فاجن. واخيرا محرك الدبليو. كان يستعمل محرك الدبليو قديما في محركات الطائرات، وهو عبارة عن محرك على شكل دبليو، اي 3 اقسام من الاسطوانات. لكن الدبليو الذي يستعمل في السيارات هو من اختراع شركة فولكس فاجن، وهو عبارة عن محركين من في ار تم جمعهما معا على شكل في. فكما قلنا محرك الفي مثل محركين خطيين تم جمعهما مع بعض. محرك الدبليو هو محركين في ار تم جمعهما مع بعض على شكل في. هذا المحرك هندسته ذكية جدا. هذا المحرك يتوفر بنسخة الدبليو 12 التي تتوفر في سيارات بنتلي بوينتايغا، سيارات فولكس فاجن تواريغ، وسيارات أخرى من شركات فولكس فاجن أو التابعة لمجموعة فولكس فاجن. ويتوفر هذا المحرك بنسخة الدبليو 16 أي ب 16 أسطوانة، وهو عبارة عن محركين في ار 8 تم جمعهما معا ليعطينا محرك W16، والذي يستعمل في سيارات بوغاتي تشيرون الخارقة، وأيضا كان يستعمل سابقا في أختها بوغاتي فايرون. أيضا كان يتوفر هذا المحرك بنسخة W8 كانت تستعمل في سيارة باسات B5، لكن توقف إنتاج هذا المحرك حاليا. في هذه الحلقة تعرفنا على سعة المحرك وأيضا على أنواع المحركات. لا تنسوا الانضمام إلينا عبر مجموعتنا في الفيسبوك، يمكنكم الانضمام إليها بالبحث عنها باسم تويني ريمز في الفيسبوك، أو بالضغط على الرابط ستجدونه أسفل في الديسكريبشن. إذا كان لديكم مواضيع أخرى تريدوننا أن نتطرق إليها اتركوها تحت في التعليق، ولا تنسوا الضغط على زر الاشتراك والجرس ليصلكم جديد برنامج تويني ريمز. إلى اللقاء.